تعرفت عليه لحن حنون وغنية بصوت أمي، تعرفت عليه لمسة دافية من ايد بيي، دفتني شمسه وعطرني نسيم ريحة ترابه. من لما ولدت بمركب بالبحر خلف هالجبل البعيد، هونيك بالمحيط الأطلسي كانت أول صرخة وأول ضحكة. هونيك خلقت وسموني مارينا. أول خطواتي كانت على ساحل هالبلاد، نزلنا بسلة من المركب اللي حملنا أيام وأيام. البعيد وللحبايبنا. أنا بنت لبنان، أنا مارينا، أنا بنت الكوت ديفوار. حياتي ملونة بشمس حنونة وقمر دافي من لبنان، وبنقاء وصلابة العاج، وقصتي وحدة من آلاف قصص اللبنانيين بالانتشار. Mon nom c'est Marina. أنت مارينا. أنا خلقت بالبيبور مع أمي من بيو. وبيك؟ من زايا اسمها الهند. وجوزك؟ من العيون. خلقت بالبحر. يعني international. International. وسألت باب الدار وين الناس. بتعرفي مين président؟ ميشيل عون. ميشيل عون. هو أول ما يكون président وقت كان بعده بالذات. شو بتطلبي منه pour le Liban؟ La paix pour mon pays Liban. هيك غدارين، قلت لهم يا مين عالحلوين يسأل مين. أنا كتير بحبك، وأنت رمز للمهاجرين اللي تركوا بلدهم بس بعدهم معلقين ببلدهم. كل تجربة تستحق أن تروى، وكل حكاية هجرة بتحمل عبرة ورسالة. مستمرين بالإضاءة على حكايات اللبنانيين بساحل العاج بالحلقات المقبلة. لكل الراغبين بالتواصل مع البرنامج من أفراد وجمعيات ومؤسسات، فيكم تتواصلوا معنا على الإيميل الوارد أسفل الشاشة. تبقوا بخير، إلى اللقاء.